سيرت وإذا النجوم انكدرت وإذا الجبال سيرت وإذا العشار عطلت وإذا الوحوش حشرت وإذا البحار سجرت وإذا النفوس زوجت وإذا الموءودة سئلت بأي ذنب قتلت. سبحان الله، الله أكبر، ما شاء الله شيخ، ما شاء الله. جعلت قلبي سعيدا شيخ. يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. ولكن الله حبب إليكم الإيمان وزينه في قلوبكم وكره إليكم الكفر أولئك هم الراشدون فضلا من الله ونعمه. فضلا من الله ونعمه والله عليم حكيم. وإن فأصلحوا بينهما فإن بغت إحداهما على الأخرى فقاتلوا التي تبغي حتى تفيء إلى أمر الله ولا تستوي الحسنة ولا السيئة ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.
والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث بسم الله الرحمن الرحيم اقرأ باسم ربك الذي خلق. ما شاء الله ما شاء الله. وأنزل الله عليك الكتاب والحكمة وعلمك ما لم تكن تعلم وكان فضل الله عليك عظيما. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعاني فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. الله ما شاء الله ما شاء الله. الرحمن الرحيم ولقد آتينا
وداود وسليمان علما. الله الله يا شيخ محمد. نعم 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 نعم. يعني الله من البداية كده، يعني من البداية. نعم يا محمد نعم. مهلك علينا. وقال الحمد لله يا عيني. الحمد لله. الله. الحمد لله.